قالت لك كارولين جا خطبني بعد ما حكيت معاه 3 اشهر. هذا سلعه شابه، بصح هو خدام لاباس بيه، بصح دارنا ما قبلوش. داركم هي سلعه شابه. هذا 3 اشهر بغى يدير l'affaire. هذا والله لا مقلال. هذو تاع اللي تحت 3 اشهر وقلب، 6 اشهر وقلب. الناس راهي ب8 سنين، ب9 سنين. والله لا العظيم هذا غير شدي فيه. شنو؟ كارولين، انا بعد ما حبني وجاي يخطبني، وش قال لك؟ انا متحرر. ما قولي له انا ثاني متحرره. رانا خارجين من المدرسة تاع اليسا، هيفا وهبي، بوسلواوا في الالفينات، روبي اللي هبي داري كده، دارين حديتشي، مش عارف يسموها، بتحبني جننتيني، ولابسه هذيك la robe. رانا متخرجين من مدرسه مصاري. مدام مصاري خرج في الجيل تاعنا. قولي لهم ما انا ثاني متحرره. ما كيش متحررة ولا؟ حنا في وقتنا كانت الريميتي تجبد. انت ثاني متحرره.